بسم الله الرحمن الرحيم. الزملاء الأعزاء، السيدات والسادة، أهلا وسهلا بكم بعد غيبة في أجازات وسفر ومروح ومجي. في الحقيقة كلامنا النهاردة مش هيكون عن موضوع قضية معينة أو قسم معين في القضايا الجنائية أو القضايا المدنية أو تسليم المجرمين. كلامنا هيكون عن موضوع يهم كافة الزملاء المحامين، ومتعلق بشكل أساسي بعملهم، ومتعلق بشكل أساسي بتواجدهم وحضورهم أمام المحاكم الجنائية. الموضوع في هذا اليوم هو كيفية وفن الترافع أمام المحاكم الجنائية، ودي مسألة زملائي الأعزاء في الحقيقة تناولتها بعض المؤلفات القانونية القديمة والحديثة، ولكن أنا عاوز ألقي الضوء على مسائل تفصيلية مهمة جدا من الممكن أن تكون مؤلفات كتير جدا لم تتناولها بشكل عملي وعلمي. احنا طبعا من خلال تواجدنا في ساحات المحاكم وفي قاعات محاكم الجنايات وفي قاعات محاكم الجنح وامام المحاكم العليا، محكمة التمييز في دبي، محكمة الاتحادية العليا في ابو ظبي، محكمة النقض المصرية، قدرنا ان احنا نقف على بعض المسائل التي تهم المحامي لما يجي الموكل يختار للدفاع عنه في قضية قد تكون هذه القضية هي متعلقة بمستقبله، متعلقة بمستقبل أسرته، وقد تكون متعلقة بمستقبل عيلته بشكل كامل. وقد تكون هذه القضية متوقفة عليها مسائل هتخص أجيال كمان، لأن من الدعاوي الجنائية توجد دعاوي قد تكون هي بمثابة تغيير مسار لعائلات بأكملها. عشان كده احنا هنقف على مسائل تفصيلية ومنهجية في الأمور المتعلقة بالمرافعة وفن الترافع أمام المحاكم الجنائية. ومن المسائل المهمة جدا بداية بأن المحامي الجنائي هو محامي متميز بشخصه وصفته عن أي محامي تاني. بمعنى إيه؟ بمعنى أن المحامي الجنائي يدرك قيمة وقوة المصطلحات القانونية والألفاظ القانونية اللي هو بتعتبر إن هي حصيلته اللغوية في توصيل المعنى والفكرة اللي محتاج يوصلها للمحكمة بالطريقة وبالمنهج وبالشكل اللي تستطيع عدالة المحكمة ان هي تستوعب ايه هو بيقول ايه ومقصده ايه وهدفه ايه من هذه الفكرة. ومن هنا كانت مهنة المحامي. ومهنة المحامي من وجهة نظرنا هو كيفية التوصيل والحنكة والحكمة في التوصيل والإحساس بالمنصة التي يمثل أمامها، كيف أن هذه المنصة تتفاعل معه إيجابا أو سلبا، تستند له، تنصت له أو تلتفت عنه. وآفة أي محامي إذا شعر بأن المحكمة تلتفت عنه ولا تعيجه أي اهتمام أن يستكمل مرافعته. لا بد في هذه الحالة أن يقف ويمتنع عن التواصل حتى تنتبه له المحكمة، وإن لم تنتبه له المحكمة فيجب عليه في الحال أن ينهي مرافعته وأن يقدم ما تحت يده من دفاع مكتوب وأن يطلب الطلبات الختامية. دي مسائل احنا
بنعتبرها من البديهيات. وعدة المحامي حينما يستطيع أن يجهز عدته وعتاده قبل أن يذهب إلى المحكمة، الكلام دوت بقى إيه، خلونا كده نيجي ونبدأه من بدري قوي. نبدأه من أول ما يمسك ملف القضية. أول ما يستلم ملف القضية، كل شيخ بقى وله طريقة زي ما احنا بنقول. في حد يحب إن هو يجهز ملف قضيته بنفسه. يعني أنا شخصيا أحب إن أنا أجهز الملف بإيدي، أشوف تحقيقات النيابة محطوطة فين أحطها على جنب، أشوف محضر جمع الاستدلالات اللي هو بدأت بيه القضية معمول إزاي، أشوف الأحكام إذا كان صدر فيها حكم محكمة أول درجة وأحط الحكم دوت ومدى استيعاب الحكم ومدى الأسباب اللي استند عليها الحكم في أحكام، أشوف أقوال موكلي أنا كانت فين، أشوف أقوال الشهود إذا وجدت، أشوف تقرير الطب الشرعي إذا موجود، أشوف لو في تقرير لخبرة، أشوف لو في بعض أقوال لشهود الإثبات وشهود النفي إذا وجدوا. هذه المسائل في بعض القضايا لابد فيها أن يحضر فيها شهود الإثبات وجوبي على المحكمة. القضايا اللي ممكن يحكم فيها بالإعدام لابد وجوبي على المحكمة أن تحضر شهود الإثبات لمناقشته. أشوف أنا موكلي لما تم التحقيق معاه في النيابة كان حاضر معاه محامي ولا ما كانش حاضر معاه محامي. إذا كان في اعتراف في هذه التحقيقات، هذا الاعتراف صدر عن إرادة حرة مستقلة ولا هذا الاعتراف كان وليد إجراءات باطلة. كل هذه المسائل المتعلقة بملف الدعوة، ولما تستلم ملف الدعوة لازم تبحثه وتمحصه وتفحصه بشكل دقيق للغاية، لأن لو في ورقة واحدة ناقصة من الممكن أن تكون هذه الورقة أو هذا المستند فيها براءة موكلك. يبقى استلمنا الملف تحت إيدينا، جهزنا ملفنا، بنقول بقى خطة أو استراتيجية الدفاع بتاعتنا هتبدأ إزاي. هل أنا هبدأ دفاعي بشكل على طول موكلي محبوس وأنا محتاج إن أنا أخش في الدفاع بشكل مباشر، مش محتاج إن أنا أجيب شهود، مش محتاج إن أنا أأجل لمستند محتاج إن أنا أستخرجه من جهة حكومية أو جهة رسمية؟ لازم أحط الاستراتيجية بتاعتي. هل أنا محتاج إن أنا أخاطب المحكمة إن أنا تحت عندي شهود نفي محتاجين إن هم يكونوا موجودين قدام المحكمة؟ كل هذه المسألة هي تحت عنوان استراتيجية الدفاع في هذه القضية. من الأمور المهمة جدا واللي للأسف بيغفل عنها كثير من الزملاء المحامين هي مسألة الاستماع إلى موكلك. مهم جدا إنك أنت تسمع موكلك، مهم جدا إن موكلك يقولك على تفاصيل وخليه كمان يكتب التفاصيل. يعني قابل موكلك أول مقابلة، حط له مجموعة من الورق، قول له اقعد اكتب كل حاجة أنت فاكرها، وبعد ما يكتب كل حاجة خلي دي من ضمن الملف بتاعك، وبعد كده اسمعه. قد تسمع حاجات سبق ان هو ما كتبهاش او نسي ان هو يكتبها. اسمعه ودون نقاط، مش كل حاجة هو بيقولها هتكتبها، ولكن حط نقاط قدامك تكون برضو ورقة من اوراق الملف. والنقاط اللي انت بتحطها لما تيجي بتجهز دفاعك هترجع هتستفاد منها كتير جدا. اسمع الموكل لان هو ادرى واحد بكيفية ما تم معه من اجراءات، سواء كانت صحيحة او سواء كانت هذه الاجراءات باطلة. بعد ذلك لو احتجت موكلك وانت بتكتب، سواء كان يعني موجود مخلص سبيله او سواء كان محبوس تقدر انك انت تزوره في محبسه، لابد ان ترتبط وتسمع موكلك حتى ولو كان ذلك عدة مرات. مهم جدا، مهم جدا انك انت تسمع شهود اذا كان في شهود للواقع، اسمعهم، اتكلم معاهم،
لأن كل هذا السمع وهو جمع المعلومات هي في الأساس دفاعك، هي في الأساس موافعتك اللي انت بيها هتقنع المحكمة بمدى قوة حجتك في ان موكلك بعيد كل البعد عن هذا الاتهام، او ان هذا الاتهام فعلا ثابت عليه والإدانة جاية. طبعا يعني في معوقات، انا فاهم الكلام ده كويس، قد تكون في بعض المعوقات في عمل المحامي، ولكن يستطيع المحامي التغلب على كل هذه المعوقات. لان لما الموكل جاي لك وبيوكلك في قضية وبيدفع لك اتعاب، هو جاي لك لانك انت الشخص الذي تستطيع ان توصل ما لا يستطيع هو ان يوصله، وانت الشخص اللي هتستطيع بفهمك الصحيح للقانون انك انت توضح للمحكمة كم كان شهود الإثبات في شهادتهم قد جنوا على هذا الموكل، أو أنهم قد يكونوا صادقين في شهادتهم على هذا الموكل. احنا اتكلمنا كده بداية عن الإعداد الجيد للملف. بعد الإعداد الجيد للملف وبعد وضع الاستراتيجية الدفاع، عما إذا كنا هنخش في الدفاع بشكل مباشر من أول جلسة، ولا هنستدعي شهود الإثبات لمناقشتهم، ولا هنقدم شهود النفي للمحكمة تسمعهم، ولا هنجيب الخبير اللي هو حط رأيه الفني في الدعوة لمناقشته قدام المحكمة. كل هذه الدفوع والدفاع، انتبه هنا، لابد أن تثبت في محضر الجلسة. محضر الجلسة ملك للمحامي يثبت فيه ما شاء، ولا بد أن تستجيب المحكمة الجنايات أو المحكمة الجنائية أيا كانت، محكمة الجنح أو محكمة الاستئناف، في إثبات كافة دفوعك ودفاعك في إثباتهم في محضر الجلسة. هتقول ممكن واحد يقول لي طب يعني انا مقدم بيهم مذكره. اوكي، انت مقدم بيهم مذكره، بس تثبتهم في محضر الجلسه للاحتفاظ بحقك ايضا امام المحكمه العليا اذا كان هناك طعن على الحكم الذي سيصدر من محكمه الاستئناف او المحكمه اول الدرجه. يبقى الاثبات في محضر الجلسه هي مساله في غايه الاهميه للمحامي المدافع عن موكله. الحاجه الثانيه المهمه جدا، لابد أن تعلم وأنت تمثل أمام محكمة الجنايات وهيجي رئيس الدائرة يقول لك يا أستاذ هل أنت جاهز للمرافعة؟ إن لم تكن جاهزا تستطيع أن تطلب أجل، سواء كان أجل ضيق أو أجل واسع، لتجهيز نفسك للدفاع. قد يكون بعض المحامين رايح الصبح للمحكمة ومجهز نفسه وهو في ذهنه ان هو هيترافع امام المحكمة، ثم يشعر بنوع من التململ. انا نفسيا مش جاهز، جالي تليفون عقر مزاجي، حصل حاجة مع زميل ضايقتني، حصل حاجة مع موكل صاحي من النوم مزاجي مش حلو. أجل ومفيش فيها عيب خالص، حتى وتقدر تقول للمحكمة أنا نفسيا مش جاهز للمرافعة، أنا عمليا مجهز مذكراتي وكل حاجة ومش جاهز للمرافعة. وانتبه هنا من مسألة مهمة جدا، مسألة للأسف بيقع فيها كتير من الزملاء المحامين، وللأسف كمان بيقع فيها كتير من زملاء المحامين القدام في المهنة. يجي رئيس المحكمة يقول له طيب يا أستاذ يعني أنت عندك مذكرة بدفاع؟ يقول له أيوة سعادة الرئيس أنا عندي مذكرة بدفاع. يقول له طب اديهاني. فيخطأ الزميل ويسلم المحكمة مذكرة بدفاعه، ثم يكون قرار المحكمة آخر الجلسة ويلاقي آخر الجلسة القضية محجوزة الحكم. مصيبة يعني. انت ما تسلمش مذكرة دفاعك بأي حال من الأحوال إلا بعد من الانتهاء من المرافعة الشفوية، لأن المحكمة حينما تتسلم دفاع مكتوب خلاص انت كده أديت دفاعك، حتى قدام محكمة النقض ما فيش إخلال بحق الدفاع، انت قدمت دفاعك.
في بعض الزملاء المحامين لما المحكمه تقول لهم طب انت تحت ايدك مذكره يا استاذ، يقول له ايوه سعاده الرئيس انا معايا مذكره دفاع. يقول لك قدم، يقول له لا سعادتك انا مش هقدم مذكره الا بعد الانتهاء من موافاتي. اذا اصر سعاده المستشار رئيس الدايره بانك انت تقدم مذكره وتقول له سعادتك انا قد ارى عدم تقديم دفاع المكتوب بعد موافعتي الشفويه. المساله ديت بترجع لتقييمي انا الشخصي اذا كنت اقدم دفاع مكتوب او ما اقدمش دفاع مكتوب، لان هو الاصل في الموافعه الجنائيه، الاصل في القضاء الجنائي هو الموافعه الشفويه. هذا الموافعه المكتوبه او المذكرات المكتوبه هو تزيد. بنحب بس ان احنا نثبت ونأكد على ما ابدناه من دفوع ودفاع، ولكن الاصل في الحقيقه هي الموافعه الشفويه وليست المذكرات المكتوبه امام القضاء الجنائي، ولا بد ان المحاكم تكون عارفه كده. بس ليه بعض المحاكم ليه بتعمل او بتاخد هذا الاسلوب؟ لان عاوز يخلص، مش عاوز يأجل قضيه قدامه وعنده وجهه نظر معينه فيها، فبياخد المذكره من المحامي ويفاجئ المحامي اخر الجلسه ان جاي له القضيه محجوزه الحكم بعد اسبوع بعد اسبوعين ايا كان. فده خطأ كبير. كن متهيئ نفسيا قبل جلسه الموافعه. متهيئ نفسيا، مالكش علاقه بالنيابه العامه. القضيه اصبحت في حوزه المحكمه، النيابه العامه هي سلطه الاتهام، هي اللي حلت الملف دي المحكمه اللي انت واقف قدامها. مالكش علاقه بالمدعي بالحق المدني اذا وجد مدعي بالحق المدني، لان هو يحضر في حدود دعواه المدنيه اللي خاصه بالضرر والخطا وعلاقه السببيه ما بينهم. مالكش علاقه باي شيء خالص الا الدفاع عن موكلك والوصول به الى احسن نتائج. هنتابع الحلقات بتاعتنا، هنتابع في مسائل تفصيليه اللي دايما في الغالب يعني بتحصل ما بين المحامين وما بين القضاة اللي بيحضر قدامهم المحامي في محكمة الجنايات أو محكمة الجنح. هنتكلم في مدى أحقيتك في شهادة الشهود بشكل عملي بقى، بشكل اللي بيتم، مش بشكل اللي مكتوب في المواد اللي لا يطبق في بعض الأحيان. هنتكلم في مدى حقك في إنك أنت تخلي موكلك يتكلم مع المحكمة، في إنك أنت حتى ممكن وأنت في نص الموافعة تسأل موكلك عن حاجة وهو موجود حتى بقفص الاتهام أو موجود واقف جنبك. يا سادة، هذا عمل غاية في الدقة وغاية في الصعوبة. مسألة ما هياش بسيطة زي ما بعض الناس بتتصور إن بيجي لها قضية ثم للأسف تكتب فيها مذكرة وتبعت بيها حد عشان يحضر بيها إنابة ويقدمها للمحكمة. ده مش شغل محاماة خالص. المرافعة، فن المرافعة أمام محكمة الجنايات لا يقل صعوبة ولا يقل أهمية عن العملية الجراحية داخل غرفة العمليات بهذه الدقة تماما. مش أي حد يمسك مشرط ويفتح، مش أي حد يعمل عملية قلب مفتوح، مش أي حد يعمل جراحة، كذلك مش أي حد يستطيع أن يجهز نفسه للمرافعة أمام محكمة الجنايات، ومدى الفن فيها ومدى الدقة ومدى الإخلاص فيها. هنتابع بعد كده في هذا الموضوع حلقات عديدة. تابعونا وقولوا لنا تعليقاتكم وقولوا لنا رأيكم. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.